السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أول حاجة كنعتذر على الغوطاغ اللي خارج عن إرادتنا. المهم بالنسبة اليوم غندوزو لدوزيام بارتي ديال البروغرام ديال الفيزيك ديال السابعة بيوف بطبيعة الحال. دوزيام بارتي ديالنا هي الإلكتريسيتي. من بعد ما سالينا لا بروميير بارتي، لا دوزيام بارتي الشابيتر الأول في لا بروميير بارتي هو l'électricité autour de nous، يعني الكهرباء من حولنا. Le premier axe اللي غادي نتريتي هو quels sont les différents moyens de production de l'électricité، يعني شنو هما الطرق باش كنتجو هاد الكهرباء. Bon, كاين plusieurs moyens. Bon, l'électricité que nous utilisons quotidiennement est produite dans différents types de centrales، يعني مجموعة من المراكز. أول حاجة لي سونترال هيدروليك، يعني المراكز المائية ولا الهيدروليكية. لي زو كي ساكوميل دون لي باراج، يعني فهاد لي باراج هادو. الباراج هو السد. الوغ ليوتيليتي ديال السدود هي هادي، هي أنها كتنتج لينا الإلكتريسيتي. يعني داك هو لوبجيكتيف منها. علاش دارت أنا علاش كيدارو السدود؟ باش نتجو منهم الكهرباء. كما كنعرفوا ان السد هو عباره بحال كنحبس واحد لا كونتيتي كبيره من الماء، كتبقى تحبس ومن بعد كنبدا نيوتيليزي منها شويه بشويه. اللي كتشوفوا لها ديك الجهه راه الماء خارج من الجهه الاخرى، ولكن لا كونتيتي اللي كاينه هنا كبر من الجهه الاخرى. الو هاد لا كونتيتي كتكون عاليه بزاف على هاد الجهه، دو تيل سورت ان باش كتكون كتهبط كدور لينا واحد الفرفارات. هادوك الفرفارات باش كيدورو كيحركوا لنا واحد الحاجه اخرى اللي كتنتج لينا الكهرباء. حنا غنشوفوا دابا لا بروسيدور كوم يلفو. انا دابا هو لاك دو روتوني، هذا هو البلاصه اللي شفنا قبيله عامره، وهاد البلاصه اللي شفنا حنا قبيله فيها شويه الماء. هذا هو الباغاج ديالنا. الوغ كاين هذا كيتسمى غالغي داموني. هنا كيخرج الماء كما شفنا. كاين واحد ديفيرونس دو هوتور، كاين واحد هنا واحد الارتفاع. الوغ الماء غيهبط بواحد القوه كبيره غيهبط. هذا كيتسمى هاد البلاصه اللي كيهبط فيها الماء القوات كيتسموا دي كوندويت فورسي. الوغ هاد الماء هذا كيكون هابط بواحد لا فورس كيدير كيتلاقى مع دي توربين. دي توربين هما بحال هاد الفرفارات هادو. الوغ هما هاد الفرفارات باش كيضربها الماء كتوقع عليها كتبدا تدور. داكوغ. الوغ هداك الماء باش كدور باردون هاد الفرفاره كدور ليا واحد لاكس هنا، واحد لاكس اللي كاين في لانترناتور. وهاد لانترناتور هذا هو اللي كيحول ليا هاد الطاقه هادي لينيرجي ميكانيك، الطاقه الميكانيكيه. حيت بما ان هاد لا توربين كدور يعني كتحرك، الوغ كتكون عندها واحد الطاقه ميكانيكيه اللي كيحولها ليا لانترناتور، كيحولها لطاقه كهربائيه. الوغ لانترناتور كيلعب واحد الدور مهم في هاد لا بروسيدور، هو انه كيكون بحال الانترميديير الوسيط بين الطاقه الميكانيكيه والطاقه الكهربائيه. داكوغ. ابخي هاد لو هذا اللي كيدور ليا هاد لا توربين كيمشي في واحد الكانال دو فويت كيمشي. الوغ هنا من بعد باش كتخرج هاد لانترناتور اللي كيحول ليا هاد الطاقه الميكانيكيه لطاقه كهربائيه، كتمشي للترانسفورماتور اللي كيحولها ليا كي اوغمونطي هذاك الطونسيون ديالها اللي كيمشيو في هذوك البوطوات الكبار ديال الضوء باش من بعد كيوصلونا حنا للديور ديالنا. داكوغ. الوغ هاد البرانسيپ هذا راه نفسه في لي سونطرال كاملين تقريبا. الوغ لو دوزيام تيب دي سونطرال هو l'utilisation la production d'électricité par l'utilisation des énergies renouvelables، يعني الطاقات المتجددة أو الطاقة المتجددة. حنا عارفين كاينين بامال دي زينيرجي رونوفلابل بحال هاد لي بانو سولير، الطاقة الشمسية اللي كنشوفو دوك اللوحات الشمسية ربما، لي زيوليان. لي زيوليان هما هاد الفرفارات هادو. بالنسبة لي بانو سولير في المغرب راه كاين في ورزازات. لي بانو سولير من السمية ديالهم الوغ خصهم يحتاجوا يحتاجوا السولير، يحتاجوا الشمس. وبالنسبة لي زيوليان هما دوك الفرفارات الوغ بيان سور غادي يحتاجوا البرد. كاين واحد سونطرال ديال هاد لي زينيرجي ايوليان كاين في تطوان، غتلقاوه في الجبال. اللي فايت لي مشى لتطوان غيبان ليه في الجبال تما غيبان لك دوك الفرفارات تما كيدورو.
حتى هما عندهم لو ميم برانسيب. فوالا هو التصويره هادو بالنسبه للانرجي لي بانو سولير باردون. فوالا كتشوف ان لي بانو مسرحين وكضرب فيهم الشمس. كاين واحد لا بروسيدور صغيره كتوقع على الانتيريور، من بعد كتحول لينيرجي سولير كتحول لينيرجي الكتريك. داكوغ. اي دو ميم بوغ هاد الفرافر باش كيدورو. هنايا بالنسبه لهاد لي زينيرجي او بيان لينيرجي اوليوم، الطاقه الريحيه، طاقه الرياح والطاقه الريحيه ان عندها نفس البرانسيب ديال قبيله اللي شفناه ديال الماء، غير هنا في بلاصه الماء كيكون البرد. الوغ هاد البرد هذا كيحرك ليا الفرفارات هادو. دو ميم باش كتحرك هاد الفرفاره كتكون عندها اون انرجي ميكانيك، طاقه ميكانيكيه اللي كيكون واحد لالتيرناتور هنا لداخل، تيكون في هاد لابواط هادي واحد لالتيرناتور يكون عندي هنا كيترانسفورمي ليا هاديك لينيرجي mécanique vers une énergie électrique, d'accord. Ou bien sûr qu'on a un transformateur à l'intérieur qui transforme qui augmente la tension qui كتمشي لدوك لي بوطو اللي شفنا. d'accord. alors كاين troisième centrale كاين دي centrale thermique. هاد centrale thermique بحال اللي قلنا كي utiliser هذيك الانرجي اللي كتكون عندنا سوا بار كومبوسيون باحتراق ديال الشاربون ولا بالاحتراق ديال البترول. الوغ هذيك باش كنحرقوا الشاربون ولا الفخر ولا باش كنحرقوا البترول الوغ كتنتج عليه واحد الطاقه. هذيك الطاقه حتى هي كنستعملوها باش كنولدوا واحد الطاقه كهربائيه. داكوغ. Et le deuxième axe de cette leçon, c'est quels sont les différents domaines d'utilisation de l'électricité. شنو هما المجالات اللي كتستعمل فيهم الالكتريسيتي. يعني السؤال بسيط انه l'électricité est un élément essentiel dans notre vie quotidienne. انا الالكتريسيتي هو واحد الحاجه اللي ولات مهمه بزاف في حياتنا، وراه كتشوفوا نتوما ما تقدروش تعيشوا بلا الكهرباء في الدار. يعني حاول انك ما تستعملش الضوء واحد النهار في حياتك غتحس بيه، تحس بواحد النقص كبير بزاف، بويسكو كاع كلشي ولا كيخدم بالضوء في هذا العصر ديالنا. الوغ كما كتشوفوا في على ميزون في الديور ديالنا نقدر نستعملوهم في ليكليراج، الالكتريسيتي نستعملوها في ليكليراج يعني نضويو بها، الشوفاج نسخنو ولا نبردو بحال لا كليم وداكشي. لي زاباغاي الكتروميناجي، لي زاباغاي الكتروميناجي راه هما الثلاجات ماكينة الصابون الفران انسي دو سويت، هادو هما كيتسموا لي زاباغاي بيان لي ماشين الكتروميناجي. داكوغ. انسي دو سويت سيشوار داك مصلوح الماشين ديال الكافي البانيني، هادشي كامل يحتاج الكتريسيتي، الا ما كانش الضو ما يخدمش ليك هادشي. داكوغ. دوزيام دومين هو لو دومين ديال الكومينيكاسيون، يعني ديال التواصل بحال لي تليفون ما كانش مشارجي خاصك ضروري تشارجيه باش يخدم. كاين راديو كاين لي زورديناتور اوسي، البي سي ديالك الا دابا فاش كتفرج دابا ولا الا ما كانش مشارجي ما كانش الضو برونشي فيه ما غاديش يخدم ليك. كاين تلفزيون التلفازه باش كنتفرجوا اوسي. فوالا. troisième domaine c'est transport, voiture, les trains, les avions aussi. كاين ان سيستيم ضروري اي مويان دو ترونسبور كيكون عنده واحد سيستيم ديال واحد ميكانيزم ديليكتريسيتي باش كيخدم. يعني باش كتدخل الطوموبيل ضروري كتلقى انك كتشعل الضوء، الديماغور ديال الطوموبيل ما كانش الالكتريسيتي ما غاديش ديماري لك الطوموبيل. داكوغ. بون هادشي اللي كاين بور لو مون فهاد الشابيتر. نتلاقاو في الشابيتر الجاي ان شاء الله. ميرسي بور فوتر اتونسيون et au revoir.